فين دابا غادي نديرها؟ نخليها حداك. لا. انيس هاكل هذوك. صباح الخير. صباح النور. بحال انت اللي صوبتي هذا ياك بعدا؟ انا اللي صوبته، ملي شفتك حزنتي حيت وعجبك ياك بعدا؟ عجبني. ما عندك حتى شي علاقه، هي صوبت. شنو قلتي لي؟ شفتي لي؟ هز كابو كلها. انا كنربح في فريكو. طاسه. من كتشبه قولي لي من كتشبه. وشكون غتكون كتشبه؟ اختك كتشبه ليك وخرجه ليك اولدي. ما اختي ما والو، حتى واحد ما كيشبه ليا. اسمح لي، خصني نقول ما كاين اش هاد الهضرة اخي. طبعا غادي تمشي، انت اساسا صوبتي لها الكسوة ياك بعدا؟ الصراحة ما عرفتش، ولكن قلت هكا ربما. نعم مدام دعاء. صباح الخير نعمان، كي داير؟ لكن كنتمنى ما نكونش كنصدعك. لا استغفر الله، تفضلي. عرفتي حنطلق القهوة الصباح وشفت الجو شحال زوين، وبصراحة نعمان راه دخلنا البيع وما جاش في بالي نفطر في الدار في هذا الجو الزوين والنقي. وقلت راسي نتصل بك ما ربما نجي بكري وتبدي حيت بغيت نفطر على برا. واش بغيتي نقول لك نيت الا ما عندكش مشكل نفطر مع بعضياتنا. واش هاد السهرة؟ واخا ما كاين مشكل، انا غنجي عندك بخير. ايوا حاجة مزيانه بزاف. اش بغا؟ لا. قالت بغات تخرج تفطر برا وقالت لي باش نجي ندير بكري. كيفاش زعما غتمشي عندها دابا؟ واش معقولة؟ شنو انت جي انا باقي ما فطرتيش؟ ما كاينش مشكل في الماكلة ياك؟ ديالها غريبة. هكا. كلشي كيفاش تبدل، كيف على اساس البوليس شدوها؟ كيفاش كتظني؟ غادي يحاكموها بلا اعتقال، ولكن قريبا عندها محاكمة، وزيدون ماما ما غاديش تهرب من هادشي، هي واجدة لأي عقوبة. تستاهل. انا كنتمنى يشدوها ويحطوها في الحبس، ما عمرها عندي خدمة وما نساليش. انيس شنو كتدخل؟ وخبيزات ما تنسينيش. ماشي هادو، ها هما صافي. خويا سفيان طاح. كيفاش طاحوا؟ فين طاح؟ كيف مازال؟ سي خاطرك. سفيان لا ما يتحت الغلط، انت فاش كتفرجي ملي جيتي ما قلتي لينا حتى شي كلمة. كتفرج انا وما كنحس براسي حتى كتوصل العشية. هاد المجال مازال ما محرساش. جبتيهم اليوم؟ اليوم. الغلطة ديالهم كاع صح، ولكن حنا راه كاين نعمان ما فخباروش هاد الورد، ولا انا غلطه ماما؟ نعمان اللي قال لي سحبتها الورد وحتى حد قال لي صافي بركة خلاص قطعتوني. اصلا انا حتى واحد ما كيجبرني على شي حاجة. يلا ديما في شغلكم، يلا ماما. هذا كيف غادي نديرو؟ عين. مع سيبواني انرجي خلي راحتك معاك كل خطوة. راه جيت شتك. قطع. سير غطي. دير له بلاصتو انيس. انيس دير. ترموس الحليب. غير بشوية عليك الحبيبة ديالي، راه توترت. خصك مطيشه. ماشي مشكل. شنو هاد الشيء؟ انت اللي شريتي لي هاد التريكو؟ ما شريتوش. صافي عندهم صافي وبغيت نجي للدراري. اللي هاد براس داك الساعة. سالي خدمت بزاف، كنتسناك باش نمشيو. أنيس. ساليتي زاد كاسرونه ديرها لي. ايه واش كتعرفي بلي في الحقيقة برافو على ماما فاطمة صيفطت هاد الورد زوين صراحة غير المقارنة. كتقصدي تقولي دابا بلي نعمان ما عنده ورد هاد الورد ياك هذا؟ لا الصراحة ما كنختاروش، وكنعرف حتى ديال هاد الورد خاصها تكون تعيش بزاف مادام. السلام عليكم، مرحبا بكم. فطور جديد، بسم الله، بالصحة والراحة وبصحتكم وراحتكم. نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف وظريف على قلوبكم. اش تبقى تشوف فيها هذا؟ تصور، تبقى تصور. ونزيدكم هذه بلا ما نتكلموا على شليده طويجين ديالنا. بسم الله. ذهب الدم وابتلت العروق وتبت الاجر ان شاء الله. بسم الله. المهم بنادم كيتشهى كاين والحمد لله. بسم الله. نتلاقاو في فيديو جديد. صحتكم وراحتكم والسلام عليكم. تخلع. دير غير فيديو هكا دغيا دغيا غير ساكت. غير هكايا تنعاود نقادهم. بحال القرنين هاد البارح. نسيتيها؟ دابا شنو راك كتصور؟ راه بركة. ها دابا واخا باي صافي تنكمل عليه. صافي.